السلام عليكم. اول حاجة بعدا قبل ما غنبدا كنرحب بالناس الجداد اللي اشتركوا عندي في الصفحة ديالي، كنقول لهم مرحبا بكم، وحتى الناس القدام حتى هما مرحبا بهم. هاد الاخ ولا الاخت قالوا لي شنو هي الخلطة؟ راه ما كاينه لا خلطه لا والو، راه شاركت معكم في الفيديوهات اللي قبل كيفاش حكيت الماعن ديال ال inox وديال النحاس. كناخذ غير الحامض كنحكو على الماعن، كيكونوا ناشفين ما كيكونوش فازقين. كناخذ هاد الحلفه هادي ديال 5 دراهم، راه كتباع عند مول 5 دراهم، فيها 3، راه كيكون فيها بحال الجيكس، ما كندير لا جيكس لا والو، هي اصلا فيها شي سليكات بحال الجيكس. صافي كندير لها شوية الصابون، اي صابون عندكم ديال الماعن. صافي كنحك، ما كندير لا مجهود لا حتى حاجة. هانتوما كما لاحظتوا راه شفتوا هاد الفانوس ولا سميه عندهم ما عرفتش بالضبط، شفتوه كي كان في الاول كان كحل. صافي كنحك مزيان واحد شوية، صافي وكنشلل وكنعاود ليه الصابون، وها نتوما النتيجة قبالتكم. راه غير جربوا هاد الطريقة هادي، راه كما قلت لكم راه ما كاينه لا خلطه لا حتى شي حاجة. هادشي اللي كندير الاواني ديالي، وكنتمنى.